السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول الله جل وعلا: وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله. أبشرك أن كل عمل صالح تفعله ستجده عند الله جل وعلا مضاعفا. هناك عبادة مغفول عنها من أعظم العبادات، وهي سقي الماء، خصوصا في هذا الجو الحار. هناك امرأة زانية أسقت كلبا فأدخلها الله جل وعلا بهذا العمل الجنة. فكرة جميلة في هذا الجو الحار أن يكون معك مثلا علب ماء بارد، فأنت إذا وجدت مسكين أو إنسانا تعطيه من هذا الماء البارد فتسقيه على الظمأ، يسقيك الله سبحانه وتعالى يوم القيامة، وقد يغفر لك ذنوبك من حيث لا تشعر.